السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف الحال؟ إن شاء الله طيبين وصح سلام يا جماعة. أدري السلسلة ما واجهت نجاح، بس يعني أقدر أقول إنها عجباني وسريعة وحلوة، وممكن ترجعوا لها في المستقبل إذا تبون تشربون كولد برو. وهذا معكم الجزء الرابع. كولد برو ذي المرة اسمه كافيين 1 آيس كولد برو. إضاءة يا شيخ، يا سلام. هذه قدامكم أول واحدة ناخذها من هذه الأشكال. هذه بسم الله الرحمن الرحيم. توي رجيتها قبل شوية، نسيت ما رجع قدامكم. وكوب الثلج كالعادة ونصبها. هذه قدامكم. والله ريحتها ما تبشر بخير. يلا سوي سكيب لهذه الفقرة. عموما هذا بن من غواتيمالا، وتعلمت من درسي يا جماعة وطفيت المكيف وانا اصور. للاسف صوته فاقع في المقاطع ذي اللي راح. طعم القهوة غريب، طعمها غريب، طعمها كأنك سويت يعني استخلصت أكثر من اللازم من نفس البن. يعني 20 جرام حطيتها الكوبين، كأنها خفيفة مرة، نكهتها خفيفة، طعمها مرة خفيف. يا جماعة هذه القهوة أخذتها ب 15 ريال. 15 ريال. تبغى تجربها جربها، ما أقول لك إنه يعني سيئة، لا، بس طعمها خفيف. ما هي قهوة حتى في الفي 60 طعمه أقوى منها. قهوة سوداء ما هي ذيك القوية توقع كطعم. القهوة خفيفة كطعم، مايلة للحامضية قليل، كأنها إيش القهوة اللي أخذتها قبل يومين ومخففة. والله العالم أول قهوة استعرضتها اللي لونها أسود وزجاجية دائرية، ناس اسمها صراحة، كانت الأسوأ، بس هذه زي طعمها مخفف، كأنك خالط معها موية. والله العالم. يلا هذه تغطيتنا، وهذا اليوم الرابع على التوالي. واعطونا آراءكم واقتراحاتكم في التعليقات هنا، ما أدري هنا بتكون صراحة، نشوف بعدين. لايك واشتراك، وإلى اللقاء.